لك هلا. الهلا اليوم جماعية، اجتمعت ويا أصدقاء الكلية بعد غياب حتى نوقف العرس صديقنا العزيز هشام. يوم الحنة ولبست ماروني وهنا راح يصير الدبج. هذا اليوم منتظري صار 6 سنين وهذا عريسنا الشكليته. هشام انسان كلش طيب ويستاهل، وزواجه عن احلى قصة حب هاي نهايتها. بدينا بمراسيم الدخولية وراح يبدي الهز. هلا هلا هلا، روح للقاع لك بصوف مثل مشتاق له، وهاي حركة الرجفة، يلا روح روح. سلام كبة مصورة الحفل. هنا بالصوف ماله واهس يرقص. هلا حركة ال steering، هنا حركة الهجع، روح روح يا وقع. وجبنا العريس بنصنا، حلو احترق الجو. هاي حركة الخلاط هنا الرئيس، وحركة الخنجر المصرية هنا. بس هنا تحمية للخصر، نفد شوية راح يبدي الهز الصدم. طب سلام وعافية التصوير، هاي شنو هاي الحركة بس قولوا لي. لا وهنا تحمية الركاب، وهنا حركة المهفة شيلو، وهنا حركة السباح الأولمبي. شوف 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 فنان هذا الشوم الفرعون. وهنا حركة التوكي لك لك، وهنا خرب الجير ورجع بق. اكيد الفقرة المهمة، ماكو حفلة ما تخلو من التشوبي. يا احلى عريس باركوله. اليوم يا ناس بغداد يا عمي، وصعدتك هلا وبالعيون عيسى. عمي دي جي حمودي غرقنا تحيات، والعريس هنا دكو حاولنا على الدبكة الكردية. هلا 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 هلا، اساسي بكل حفل الدبكة. هلا وهنا اشهر حركة، حركة الحفافة. هلا وهنا راح يشغل الخصر، يلا واحد يمين يسار يمين يسار. اي كبة العريس المتونس. اي راح راح راح، تعبنا ما تعبنا بعدنا. بم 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 بم. هلا حركة الممية هنا، ارتفع جيش الخصر، لك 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 هز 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 هز. فنان العريس شكليته ترقص. بس يا شباب راح تروح ترفع الجوزة، لك لك على كيف شباب، الجوزة جديدة بعدها. الله كافي، وتمت العملية بنجاح وفلتنا. اخذنا رست شوية وبدت فقرة الأكل هسه. يلا نشحن البطارية بالصاجيات والكباب. هنا العريس لازم يجي يطمن علينا. لو كملنا ورجعنا للهز. هنا بكل حفلة لازم اكو شباب ترقص يم الميز. دي جي حمود اشهر دي جي بالعراق، حرقها. وصلنا الى حركة الفلاش، شيلو. وصلنا الى الفقرة النهائية. لو راح نحني يابا شوية احماءات قبل الحنة. اي اي اي، يلا نحني ايده بالاصبع اول شيء وبجانب الايد. منو يعرف ليش بجانب الايد الحنة؟ هلا وحنينا وتمت العملية بنجاح. شي حركة السترة ويد حفلة طق بالنخاع. سووا له like ومشاركة واكسب له. والله ما قصرنا.